السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم في قناتي مطبخ مع مورا. نتمنى تكونوا في أحسن الأحوال. اليوم إن شاء الله غنشارك معكم أول مرة غنشارك معكم الطبلة ديال الإفطار اللي فيها السرديل وفيها شلاضة والسلطة ديال لي باط وفيها الزعلوك وفيها العصير. هاد المكونات كلهم غنشاركهم معكم في الفيديو. نتمنى يعجبكم الفيديو، خليكم معايا نبداو على بركة الله بالمكونات. بالنسبه اول حاجه الحوت خديت السردين، كيلو ديال السردين نقيته، من بعد رقدت واحد شويه في الحامض وغسلته درتو كيتسقطر، غنخليه على جنب. وندوزو باش نصايب. اول حاجه هي نصايب الزعلوك. غناخد الدنجال اللي غنحيد ليه القشور ديالو، غنقطعو بهذه الطريقه. كنقطعو رقيق بزاف باش دغيا كيطيب ليا، وكنديرو في الكسكاس. صافي البنات غنكمل التكراد كما قلت لكم، يكون رقيق بزاف باش دغيا كيطيب. غنديرو في الكسكاس، غنضيف ليه واحد العويده ديال المعدنوس، ومن بعد غنغطيه بالسلوفان باش داك البخار كيهبط عليه ودغيا كيطيب. باش نتاكد انه طاب كنمعكو شويه بالفرشيط. صافي كيبان لي راه صافي طاب، كنطفي عليه. ندوزو باش نشارك معكم الخطوه الثانيه شنو غندير فيها. بالنسبه للخطوه الثانيه عندي جوج الانواع من المقرونيه او لي بات. غناخذ طنجره ديال الضغط ونوضع فيها الكميات بجوج. بالنسبه للكميه نتوما على حسب عدد الافراد وعلى حسب شنو باغا نديرو، واش غديروا معاها خضره ولا ما غديروش. المهم هادشي راه كيتزاد كيتضاعف على 2 المرات تقريبا. نتوما غتشوفوا معايا في الفيديو. غنضيف ورق سيدي موسى مع شويه الملح، مع تقريبا واحد 2 معالق ديال الزيت النباتيه. غنضيف كميه من الماء اللي غيطيب فيها هاد لي باط. الماء يكون مغلي مزيان، وغنحرك مزيان. ومن بعد كنسد على الكوكوط وكنوضع على النار متوسطه تقريبا واحد ربع ساعه، وكنخليوها تعجن. صافي كتكون واجده. صافي البنات من بعد ما طابت درتها كتستقطر. بالنسبه للمكونات اللي عندي كميه من الكاشير. الكميه على حسب شحال دايرين. حكيت في الحكاكه الغليظه في كاشير فرماج حمر. عندي نحتاج معلقه ونص ديال المايونيز. عندي الثوم اللي كيكون بالزيت. عندي الزيتون اخضر واسود، وعندي المايس. غنحتاج معاه شويه د الملح، غير شويه ديجا مسلوقه بالملح. غنحتاج شويه البزار وشويه ديال الزيت وشويه ديال القزبر ومعدنوس. صافي كنوضع المكونات كاملين في اناء. صافي من بعد كنوضع هاد لي باط. بالنسبه للطون الكميه انا غندير تقريبا الكميه اللي باقا ليا تقريبا غيكونوا شي 2 معالق يكونوا عامرين مزيان. غنعصر واحد شويه ديال الحامض، عصير الحامض ممكن تعوضوه بالخل. غندير واحد المعلقه ونص ديال المايونيز. غنضيف كميه قليله من الملح، غنضيف شويه ديال الابزار، شويه ديال القزبر والمعدنوس، وشويه ديال الزيت. غنخلط مزيان. بالنسبه لواحد الاضافه ما شاركتهاش معكم في الاول، بالنسبه للخضر ممكن ديروا فيها الخضر اللي بغيتو. انا غندير واحد خيزوه وحده نجرتها وغنحكها. غنزيدها كاضافه بانها كتعطينا اللون. حتى في المذاق كتعطينا واحد المذاق، كتزيد تبدل لنا المذاق ديال لي باط. صافي وكنوضعها في الثلاجه حتى كتبرد، ونوجدها ونحطها في ورق التقديم، طبق التقديم، ونشاركها معكم. بالنسبه للزعلوك من بعد ما طاب غنشارك معكم هذيك المكونات اللي غندير. عندي 2 مطيشات اللي كيكونوا طايبين اللي حكيتهم في الحكاكه رقيقه. عندي كميه من القزبر المعدنوس وكميه من الثوم. ندير نصف الكميه ونخلي نخلي العماره ديال الحوت. المهم غنضيف نصف الكميه من الثوم ومن القزبر والمعدنوس. غنضيف شويه ديال الملح، وغنضيف الزيت، وغنوضع المقله سمحوا لي. غنوضع المقله فوق النار حتى كتبدا تغلى. وكنضيف التوابل. بالنسبه للتوابل غنضيف شويه ديال البصل، شويه ديال التحميره، شويه ديال الكمون، شويه ديال السكنجبير، وشويه ديال الخرقوم. غنحرك مزيان حتى كيتجانسوا لي هاد المطيشه مع التوابل، وحتى كتبدا طيب هاد الصلصه. ومن بعد كنضيف هذاك الزعلوك اولا الدنجال.
بالنسبه لزيت الزيتون ما ذكرتوش لكم. بالنسبه للشرموله او التتبيله اللي غندير للسمك، اللي غنحتاج ليها قزبر ومعدنوس اللي مقطعين رقاق. غنحتاج كميه من الثومه اللي حكيتها في الحكاكه. غنضيف بالنسبه للتوابل غنضيف كميه من البزار، كميه من السكينجبير، الكمون والخرقوم. وغنضيف معلقه صغيره مع عمراش من الهريسه هذه ما حراش، اذا كانت حاره غديروا غير راس المعلقه صغيره. غنضيف الملح، وغنضيف كميه من الزيت النباتي اللي غنخلط بها سميتو الشرموله. غنخلط مزيان، ومن بعد كناخذ السمك وكنبدا نعمر بالفراغ من الوسط، وكنوضع وحده فوق وحده، وكنخليهم نحتفظ بهم على جنب. بالنسبه للطياب انا درتهم حتى كيقرب يأذن المغرب تقريبا، ما كياخذوش وقت طويل في الفران، واحد نص ساعه. عاد كنفندهم في الفينو، وكنوضعهم في الطاوه اللي كتكون مفرشه بورق الزبده. نتوما غتشوفوا معايا. المهم غنملأهم ونخليو على جنب، وندوزو باش نكملوا باقي التحضيرات. اللي غنشارك معاكم هاد الوصفات ديال السمك والخضر. غنحتاج الباربه، تقريبا واحد 5 ديال الحبات ديال الباربه قطعتهم رقاق، مع حبه من الجزر اللي قطعتها حتى هي رقيقه. وغنوضع بالنسبه للماء غنوضع 2 لافات ديال الماء، وغنوضع هاد الخليط فوق النار تقريبا واحد حتى يطيب، ماشي مده طويله بزاف صافي. وكنخليه يبرد. غندوزو للسمك اولا السردين اللي غنفندو في الفينو كما قلت لكم، وغنوضعو فوق الطاوه، وغنرش عليه شويه ديال الزيت من الفوق، وكنوضعو في الفران من الفوق، النار شاعله من الفوق ومن التحت تقريبا واحد نص ساعه حتى كيبدا يطيب. وكنقيسو كيبدا يشد راسو صافي، وكنطفي عليه كيكون واجد. العضل اللي غندير اللي هي صراحه هي كتجي زوينه مطيشه، ضروري كنبغيوها في الانواع من الاكلات. غنحتاج كميه من المطيشه قطعتها قطع تكون طويله شويه. عندي الخس حتى هو غسلته قطعته رقيق. عندي سميتو هذاك الخيار قطعته حتى هويا. وعندي البابا خديت كميه من ديك الكميه اللي سلقت وقطعتها صغيره بزاف. ونضيف شويه ديال المعدنوس، غنضيف شويه ديال الملح وشويه ديال الابزار مع شويه ديال الزيت وشويه قطرات من الخل. غنخلط هاد المكونات كاملين صافي، نخليهم يبردوا حتى نبغي نشارك معكم الوصفه. غتشوفوا معايا جميع المكونات اللي طيبت. المهم هادشي كامل غتشوفوا معايا في الاخر. بالنسبه للعصير البنات من بعد ما بردات البربه،
ضفت ليها عصير واحد 3 د البرتقالات اللي عصرتهم، وضفت ليهم تقريبا واحد نص كاس ديال الماء مع 3 المعالق ديال السكر. سير كنخلط الكل وكنضعهم في المول الميت حتى كيبردوا واحد شويه، والوصفه كتكون واجده، او الوصفات كاملين كيكونوا واجدين. انا حاولت نجمعهم لكم في فيديو واحد. الا كان كيعجبكم بحال هاد الفيديوهات نبقى نشاركهم معكم. نتمنى تعجبكم الوصفه ديال اليوم، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخلوا لي لايك وكومونتير محفز، وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم. والى اللقاء مع وصفه مقبله ان شاء الله.